انواع اللي عندها علاقه مع لا موتيفاسيون، يعني كيفاش نتحمس قبل لا كومبيتيسيون. وشفنا لا فيزواليزاسيون اللي عندها علاقه مع لا تكنيك، كيفاش نريبيتي في دماغي اون تكنيك ولا واحد لي سيتوياسيون ديال الكومبا بحال عشتهم بحال كلميتهم هي مي دوماتيك كنعيش كلشي داكشي في الخيال المخيل ديالي. دابا غندوزو لواحد لو بوين يمكن ملي كنهضروا على المونطال كنهضروا على هذا لو بوين بزاف اللي هو لا ريغولاسيون ديال ليكسيتاسيون. الوغ اكسيتاسيون دي فوا في الفرونسي ما كيكونوش كلمات الترجمه صحيحه، هذه كتسمى الامريكان عندهم واحد الكلمه سميتها اراوزل اللي هي ليكسيتاسيون بالفرونسي، ولكن هي اللي عندها علاقه مع كيفاش غنكون انا عندي واحد سوا واحد لو ستريس سوا عاوتاني العكس نكون حلو المكياج عاوتاني نونشالونس لو لا بالانس ايموسيونيل. اكزاكتومون الا كنت عاوتاني نيجاتيف عاوتاني سي با بيان، خصنا نوصل لهاد لوبتيم. داكور ملي كنهضروا جينيرالمون على المونطال الاغلبيه كيفكروا دابا في هذا لو كوتي هذا ديال لا ريغولاسيون ديال ليكسيتاسيون. علاش؟ اللي هي كتدخل فيها لونكسيتي، كيدخل فيها لو ستريس، كيدخل فيها لا جيستيون ديال هذيك الخلعه قبل اون كومبيتيسيون ولا قبل شي حاجه. دونك ملي كنفكروا في المونطال كنفكروا دابا في هذا لو كوتي هذا. دونك هذا هو لو كوتي اون فادير لو بلوز امبورطون، ولا الاخرين تا هما كلشي مهم، مي هذا هو اللي بحال قلتي هو اللي بزاف اللي كتلقى عنده لوبجيكتيف كاين، لا موتيفاسيون كتلقى كاينه، لا فيزواليزاسيون بون سي ان تا هو ماشي بزاف كيديروا، ولكن سورتو هذا البوان هذا كاين اللي ما عندوش لي تكنيك ولي زوتي باش يفهم شنو كيفاش يبو اجير دوسو. داكور دونك اول حاجه التعريف ديال ليكسيتاسيون سي ان ميلونج d'activation physique et psychologique. يعني هاد ليكسيتاسيون هادي ماشي كتكون غير بسيشيك، كتكون هي بسيشيك و الاجي على لو فيزيك. ملي كنكون مخلوع راه القلب ديالي كيضرب، كنبدا نترعد، رجليا حنا نيت كنقول سميتو ركاب خواو طاح ليه السكر. عندنا واحد ليكسبرسيون اللي كيبينوا بان راه سي مونطال، ولكن لي زيفي ديالو كيكونوا فيزيك. اي دونك ا كوز دو مونطال لو فيزيك حتى هو ما كيكونش حاضر. اي اوتوماتيكمون انا غادي نمشي ندخل كومبيتيسيون خصني محتاج هذاك الفيزيك ديالي. دونك هذاك المونطال كيأثر لي على الفيزيك. دونك هذه دونك كاين اكتيفاسيون سي دي اكتيفاسيون، يعني شي حوايج كيوقعوا لداخل ديالي كيتاكتيفاو كيخدموا هما مونطال، شي حوايج كيبداو يدوروا لي هنا و ان ميم طون فيزيك. داكور variant en intensité، يعني الانتنسيتي ديالو كتجي من هنا انني ريلاكسي دابا هذه اكسيتاسيون زيرو لهذا كونسونطري مزيان. هنا كنبدا تقليقه حتى كيبدا. علاش كتلقى دي سبورتيف دي فوا كيوصلوا بون الحمد لله اوني في ان سبور اللي نقي اللي ما فيهش هذا، مي بحال في الكره ولا هذا كتنوض ان زيدان اون فينال دو كوب دو موند راكم عاقلين شنو زيدان زعما سي لو كاع ماشي حماق ولا هذا راه بعقلو او نيفو مونطال راه كتخدم كلشي، ولكن كتوقع واحد الوقيته الا ما ريغوليتيش داكشي تقدر توصل لهذا ليكستريم هذا سكي بو دوني لو لشي حاجه ماشي هي هذه. اي سا اون لو كوني توس دي فوا مالوغوزمون حتى في الجودو كنقدروا نوقعوا لهذوك كنوصلوا لهذاك لو روج وحنا عارفين يعني هادشي راه حنا بيناتنا معناش براني كاين سميتو هادشي كيوقع واحد كينوض باغي يضرب باغي يضرب بوغ ان اربيتراج بوغ هادي هذيك وي بون سا ايفيكتيفمون وقعات بون ابخي دارت في لي ريزو سوسيو ايتترا او نيفو مونديال كلشي ورا لا فيديو علاش هادي بون سو سون دي شوز كي اريف. علاش صاري لانني خليت لو كور ديالي وصلت لهنا وليسبري ديالي وصلت لتما، ما خصوش نوصل تما. داكور الوغ كاين اون ديفيرونس ما بين ليكسيتاسيون و لونكسيتي. لونكسيتي هي ان ايتا ايموسيونيل، ملي كنحس بواحد الاحاسيس نيجاتيف بحال لا بور اللي هضرنا عليها، ان سونتيمون نيجاتيف اللي هو كيجيب لا نيرفوزيتي لابريونسيون، يعني ما عارفش شنو هذاك البوان دانتيروغاسيون، ما عارفش شنو غيوقع ليا. دونك سا مي في دوتي جو دوت انا مازال ما بديتش هادشي راه باقي مازال ما ولا بوندون لو كومبا انا ماشي هو افيك لاكتيفاسيون دو كور سي لو كور الي اكتيف اوتوماتيكمون. دائما كيمشيو بجوج المونطال مع الفيزيك، سواء الفيزيك كيأجي على المونطال ولا المونطال كيأجي على الفيزيك، بيناتهم واحد التقارب كبير بزاف.
Mais l'anxiété, c'est la partie négative de l'excitation, mais c'est la partie positive. Rien de négatif. Le négatif qui est l'anxiété. Et l'anxiété, il y a. ما عرفتش شكون اللي يقدر يعاونني في الترجمه ديال l'anxiété. قلق غادي نقول. هي القلق. قلق بالعربيه ماشي قلق بالدارجه ماشي قلق. يعني بحال مضطرب فيها الخلعه شويه ديال لابور شويه ديال الستريس. هي اللي كنقولوا ستريس. تكنيكمون ماشي هي لو ستريس غنشوفوا لو ستريس شنو هو بالضبط. هي c'est une forme d'excitation اللي هي négative pouvant diminuer la performance si l'athlète ne sait pas la gérer. إلا كانت ديبرسيون هي اكتئاب تقدر تعطي ديبرسيون ولكن هذيك سي encore plus complexe. لا ديبرسيون سي encore plus enracinée ديك الساعه كتدخل في الداخل ديال يعني عندها جذور متجذره بزاف كندوزو لان ايتاب اون ايتاب اخرى. ديبرسيون تقدر تجي إلا بقاو كندخل فواحد الحلقه مفرغه ديال الكومول موفي مونتال موفيز بيرفورمانس موفي ريزولتا موفي مونتال كنبقاو غادي كتزي واحد الوقيته لا ديبرسيون ديال انني جو سوي اتليت دو نيفو اللي بحال صافي انا حطيت يديا غير هادشي غندوز بيه وصافي تنشوفوا شنو غادي درتي تا هو بخير وصافي كنبقى غادي بحال هكا. هنا كندخل في واحد ليطا دو ديبرسيون باسكو صافي جو كخوا بلو في هذيك المؤهلات ديالي وكاين عوامل بزاف كتادي لهذا منهم هنا هنا هضرنا بان ليكسيتاسيون نيجاتيف سي لاتليت نو سي با لا جيري كتعطي لا موفيس بيرفورمانس اوتوماتيكمون. هذه زعما سي اون ريغل. نجيو لو ستريس. لو ستريس الفرق بينه وبين لونكسيتي تقدر تكون سون ريزون. دي فوا نقدر انا كنكون اونكسيو غير حيت ما عارفش مثلا ما عنديش معلومات على اللي غنلعب معاه ما كنعرف عليه والو طالع كيبان لي غير هو فورمتو كنعبرو كما كنقولوا كيبان لي كيفاش داير. دي فوا صا انا جو زابخون غير انتما تبارك الله راه كلشي هنا ندوز الحمد لله سورتو لي زاتليت ديالنا ديال لو نيفو. دي فوا غير لا ناسيوناليتي دير لك لونكسيتي حيت جابوني ياك ولا لا حيت جابوني ولا فرونسي تسمع جابوني وي مي جابوني بنادم حتى هو يعني ماشي لا راسيوناليتي ما نو ريان دير يعني الا جينا ولكن ديغيير هذاك جابوني في دماغي كاين بزاف د الحوايج. انا كنقول جابوني ولكن جابوني كنعرف بان راه ديغيير كاين دو ترافاي كاين واحد المنظومه كاين الناس تابعينه كاين واحد لو ترافاي تكنيك كاين واحد لا ريغور واحد لو سيريو سي سا كي مو ستريس و اون ميم طون كنقارن مع راسي انا اشاك فوا دائما كنقارن مع راسي وكنشوف راسي انا جاي بوحدي ما مبريباريش لا مونطالمون فيزيكمون سافا وكاين لا موتيفاسيون كنقول مازال ما عارفش النيفو ديالو هو كاع. واش نقدروا ندخلوا لا لوتوريتي في هذا الكار؟ لا لوتوريتي بيان سور حيت هو لي زيليمون اللي غيعطيوني لونكسيتي كثار منهم غادي نشوفوا لي سورس دو ستريس غادي نشوفوهم باش نشوفهم بواحد نعرفوا كيفاش كيقدروا ياثروا علينا. الوغ لو ستريس شنو هو؟ لو ستريس هو ان ديزيكيليبر هو فيه واحد الخلل ما بين شنو ما بين اون دوموند وما بين لا كاباسيتي ديالي ولا انا كيفاش كنشوف لا كاباسيتي ديالي. نعطيكم مثال. انا كاينه اون دوموند اللي انا كنديرها على راسي ولا الكوتش ديالي دايرها عليا ولا الجامعه ديالي كتنتظر مني كاين اون اتونت اون دوموند انا الداخل ديالي كنقول بحال حاس بان جو سوي با لا اوتور انا وفيها هما راه منتظرين مني هادشي ولكن انا ما قدرتش نعمل هادشي يعني كاين واحد ديزيكيليبر ما بين اون اتونت من جهه وانا لا كونفيونس ديالي اللي عندي وحتى لا غياليتي ديالي انا كنحط راسي ماشي قد هذاك المقام ديال هذيك لاطونت اللي كيتسناو مني الانتظار ديالو داكور يعني باش لي كونسيكونس ديال الستريس وي لا مان ايترونج بيان سور اللي ما كيبقاش يتحكم فيها الواحد اكزاكتومون وكتادي لا موفيس بيرفورمانس باش كاين لي مالادي ديال لو ستريس يقدر واحد مثلا نهار لا كومبيتيسيون ينوض اون دياري نيرفوز لي غاستريت ليكزيما Oui. Alors le stress, comment il fonctionne? Quatrième première étape, il fait la demande. Une demande il y a mon environnement. L'environnement, il يكون الكوتش يقدر يكون الجامعة يقدر يكون أنا مع راسي يقدر يكون لي بارون. لي بارون كينتظروا مني خوتي صحابي لي كامارات ديالي اللي معايا في ليكيب ناسيونال تا هما هذا كينتظروا مني واحد لو ريزولتا. دونك كلشي بحال معول عليا. كلشي وانا الداخل ديالي بحال كنهضر مع راسي حيت كاينه هذيك لا كومونيكاسيون انترا بيرسونيل اللي قلنا
هذاك لو موند انتيريور راه هنا ما كيحبش كيدوي معاك ديما كيقول لك شي حاجه ديما كيدوي معاك الا ما كونتروليتيش شنو كيقول كيمشي لك غير ناقصه اونكور يمشي لك لا واش غادي تقدر ما خصكش تخوي بيرو لا واش كلشي باغي سي اون بريسيون اللي كدير عليه هنا كاينه سكون ابل لا بيرسيبسيون دو لاتليت يعني غير انا كومون جو بيرسون يعني غير واحد النظره اللي عندي انا بارابور لا دوموند داكور هاد النظره تقدر تكون ماشي رياليست غير انا كيفاش كنشوفها انا كنشوف بان لا دوموند انا ماشي بحال حطوا عليا الحمل بزاف واخا انا كابابل دو لو فير ولكن انا كيتبان لي لا بيرسيبسيون اللي عندي انني ماشي قد ذاك المستوى دونك ما غنكونش اهل ليها كما كنقول يعني ما نقدش عليها غير مع راسي ما غنقولها حتى واحد مي انا جو لو بونسي اش كيوقع كيجي لو ستريس بالجميع الظواهر ديالو كيما قال سي امين ونيفو ديال يديه كيترعدو رجليه حتى هما اي واحد اللي كان ستريسي في شي كونفو كيتفرج في راسو البيت كيقول هذا ماشي انا ماشي لعبي وي ولا لو كوتش ديالك كيقول لا ماشي انت كنشوف انا في لونطرينمون مختلف على هاد اللعبه هذا واش كيفاش لعبتي انت كتشوف داكشي كتقول ماشي انا علاش ما لعبتش يعني انت ما كتقبلهاش من راسك علاش باسكو دخلتي لهاد الحلقه كي دي ستريس دي كونسيكونس كومبورتمونطال يعني لو كومبورتمون ديالي غادي يتبع هذاك لو ستريس اشنو غيوقع غتوقع لا موفيس بيرفورمانس وكنعاود كتعطيني واحد لا غيزون باش ندخل عاوتاني في انني ما نثقش وكنبقى غادي ديما في هذه الحلقه هذه مفرغه انني ديما ستريس اون دوموند ستريس كومبورتمون ماشي هو هذاك دونك موفيس بيرفورمانس عاود دوموند كنقولوا انا ديك النهار ديجا راه خصها بهذه الطريقه ولا شي واحد خسرت معاه شحال هذه حيت خسرت معاه صافي با تبغينا ولا صافي راه فين ما غنلعب معاه نخسر معاه ولكن باسكو كانت عندك موفيز اكسبيريونس كما قالت خرجت في الصباح طوط في الانتروداكسيون قالت شي وحده مثلا في ليكيب ناس مثلا كتشوفها كاينه كتقول لها جات هذه راه مشيت فيها صافي غادي ننساها ما غنلعبش كاع دايوغ من هنا فين كيبداو دي جون كيسيمول دي بليسيور كاين هاد القضيه هادي كاين اللي كيولي هو يسيمول البليسيور علاش باش ما يتحطش في هذاك الموقف كونت يسيمول لا بليسيور كيزيد يرسخ بانه راه ماشي قد المستوى وكيدخل بواحد لونغروناج نيجاتيف كيبقى لو نيجاتيف كيجيب لو نيجاتيف داكور وي كتولي ليكسكوز بزاف بيان سور كتولي انت كتفكر في ليكسكوز قبل من نمشي معاك بعيد كاع اكثر من ليكسكوز كتولي انت في لونطرينمون كتغش علاش كتولي مثلا لا بريباراسيون ديالك ما كديرهاش مزيان علاش باش ديما كتعلق عليها هذاك لي شيك كتقول هما شافوني انا كنت بليسي وما ترينيش مزيان دونك خسرت راهم عارفيني كلشي عارفني ما ترينيش انا ما بريباريتش انت كتولي كتصدق هذاك لا موفيز بيرفورمانس كتفرش ليها كتقول صافي لا دو توت لي مانيير انا ما باش ما لعبش من الاول ما بريباريش مزيان باش الا ما جابش الله غادي نقول لهم ما كنتش بريباري وكتدخل في هذاك لونغروناج خايب دونك موفيز بريباراسيون ايكال موفيز بيرفورمانس موفيز بيرفورمانس ايكال ستريس وكتدخل كتبقى تدور واحد بحال هذاك لو هامستير اللي كيجري بهذيك لاهو كيبقى يجري بلاصتو ولا كيجري ولا ورا بلاصتو ما كيوصلش لشي حاجه داكور الوغ جيري ليكسيتاسيون بوركوا لا جيري بعدا اول حاجه لان اون اكسيتاسيون نون جيري سي اون بيس لا بيرفورمانس اون ديتريس مونطال و اون ديتريس فيزيك ملي ما كنكونش نجيري ليكسيتاسيون القلب ديالك كيضرب بزاف لا طونسيون ديالك كتطلع لا كونسونطراسيون ديالك كتمشي كتولي كتقول بلاصه ما تكونسونطرا على طون كومبا مثلا ولا كومبيتيسيون كتولي كتقول ما انا نحس بحال هكا شي حاجه شي مخلوع دونك حتى بلاصه ما تكونسونطرا على طون كومبا ولا على طون ادفيرسير تولي كتكونسونطرا على حوايج اخرين دونك هنا ديتريس مونطال ديتريس فيزيك موفيس بيرفورمانس دونك خصني نكونترولي انا نجيري هاد ليكسيتاسيون وبالعكس اون جيستيون correcte de l'excitation, elle permet un bon contrôle ou une bonne concentration. Je suis à l'aise, je contrôle les émotions ديالي. Alors généralement, il y a les étapes de la gestion de l'excitation. أول حاجة c'est la prise de conscience. نكون واعي باش من état émotionnel أنا فيه. بحال حسيت بلا peur. نقبل بأن j'ai eu peur. نقبل بأن c'est normal. نقبلها. Oui, j'ai peur. ها علاش؟ كنردها بحال جو مو ديتاش كنولي باسيف ماشي بحال انا ماشي في لا سيتوياسيون داكور وي جي بور باسكو داكور ثاني حاجه كدوز لا جيستيون ديالها كيكون عندك ان بلان ما يمكنش انت
سور بلاص ملي تحس بها تخترع شي حاجه. كاين دي كوتش اللي سور بلاص لا كومبيتيسيون كيقول شي هذا هضره ولا شي حاجه، ولكن كما قلنا في الاول في الصباح في الانتروداكسيون لا بريباراسيون مونطال بحال الفيزيك، بحال لا بريباراسيون فيزيك. ما تقدرش ديرها نهار ديال لا كومبيتيسيون ولا ديك السيمانه كاع في لا كومبيتيسيون ميم با شهر. سي ان ترافاي دو لون تيرم، حيت بحال اللي قلت الدماغ ديالك سي ان موسيك كتخدم به، كتولي انت تقدر كتورك على البوطون صافي ما اللي خلعك كتمشي بهاد لا بريباراسيون مونطال. داكور كتولي عندي اون جيستيون، كنولي غير كنعرف راسي اتونسيون مالي مخلوع علاش. داكور جو مي اون بلاص هذاك لو سيستيم ديالي كو جو ميتر اون بلاص غنهضروا عليه فيه 1 2 3. ولي زاتليت دو نيفو راه كلهم عندهم دي سيستيم. راه دي فوا كيبان لك هو مثلا حيت دير لي زيكوتور ولا هذا راه داخله في ان ريتويل ديالو باش يجيري هذيك لا سيتوياسيون، ماشي غير باغي هو يتموت. حتى لا ميوزيك باش كيدخل انت كتكون لي شوازي سوا باش تطلع ليكسيتاسيون ديالو باش يكون موتيفي، سوا باش تكالميه. داكور وي. بعض المرات فاش كيكون لابليت محدود، يعني كيلعب غير الشامبيونات ماروك وي ما كيطلعش انترناسيونال مونديال، كيبقى لاعب محدود. هذيك كتكون عنده لابور كثيره بارابور الا كان نهار اللي غيمشي لانترناسيونال لا غير كيكون محدود. يعني الا كان محدود ما غاديش يوصل لواحد الريزولتا. اما داك اللي كيكون كيلعب انترناسيونال كيتشد ديك بلاصه في اي بلاصه وكيلعب، هذاك كتقدر تحيد منه الخلعه، ولكن ماشي ولا بدا كتنقص منه ماشي ولا بدا بالعكس تقدر تكون وي. حنا كنقولوا اللي كيمشي للانترناسيونال دونك كيكون سابق الاخرين بان نيفو، ولكن تقدر تشوفها بطريقه واحده اخرى، ولكن عنده هو ريسبونسابيلتي اكثر حيت لي زاتونت ديالو كيكونوا اكثر. لان ملي كتلعب في الناسيونال بون كيكون لاطونت ديال ان كوتش ديالك، لي زاتونت ديالك انت بالنسبه لراسك. كتمشي للانترناسيونال كتولي كتمثل البلاد، كتحس بالثقل ديال البلاد ديريكتو. غادي يبدا الا جبتي مو بيرفورمانس راه غيهضروا عليك، جبتي بيرفورمانس زوين غيهضروا عليك، دونك كتحس براسك تحت من هذاك ولكن كتنقص لك هذيك البورسونتاج ديال الخلع. الا استعملتي هذه التجربه هذه بحال لا جيستيون هذه ديال هذا لو ستريس اكسيتيرا، الا ما استعملتيهاش وغير كتمشي انت بالطريقه باش كتلعب الناسيونال كتمشي تلعب الانترناسيونال، راه بالعكس كتزيد لو ستريس حيت لو نيفو انترناسيونال عاوتاني نيفو واحد اخر صنا غير افور. اون بليس ما كتكونتروليش مع من غتلعب. هنا نيفو ناسيونال بلوز او موان كتعرفهم كاملين. انا كنفضل واحد يكون مجهول على واحد يكون معلوم، حيت الا كان مجهول ما تكونش مخلوع منه، هذه اول حاجه. اما الا كان معلوم غتقول زعما هذا غيدخل فيا تكنيك انا خاسره من البدايه. سا بو اريفي ولكن با توجور ما كتكونش ديما هذه القضيه هذه. دي فوا لانكون البوين دانتيروغاسيون ديال ما عارفش انت مع من غطيح هو اللي صعيب. ما عارفش هذيك لابريونسيون، يعني انت جاي تلعب مع واحد على الاقل هذاك واخا مزيان كتلعب معاه راك عارفو، مي الاخر ما عارف عليه وين ما كتعرفو واش كوشي واش دغواتي واش شنو كيدخل. يعني سي اون سورس دو ستريس، كتولي انت كتخدم دماغك بواحد الطريقه اللي انت ماشي ما غتخدمهاش مع شي واحد اللي كتعرفو عارف بلوز مو لعب واخا واعر، مي او موان عندك دي زيليمون عليه، عندك واحد لي زانفورماسيون. الاخر كتكون خدام مع لينيغ ما عارف والو، صعيبه هذيك اصعب حاجه السيمانه. السلام عليكم. لا الاخت خديجه خديجه المشكل اللي هضرات عليه هو بالنسبه لنا حنا ككوتش او لي زونترينور، المشكل اللي عندنا هو ما كنزرعوش الثقه في اللاعب. ما كنزرعوش الثقه في اللاعب. كيكون عندنا كندوي ليه لا انت غطيح مع فلان حق هذا، دونك هنا كنخليو واحد الثغره زعما داك اللي اونيفو يبقى اونيفو. بحال دخل عندنا عنده 26 عام غيبقى 26 عام الى الابد، راه عام ما كيشبه العام كنقولوا بالدارجه. دونك خصنا نثيقوا فيهم، اللعابه ديالنا نثيقوا فيهم، وملي ندخلوهم مثلا ستاج او في كلوب عندنا كلهم بحال كنديروا واحد العين مميزه راه هذا احسن من هذا، ولكن في الخدمه ما كاينش احسن من هذا. ملي كنكونوا لاعبين انا حضرت وانا لا عندي تجربه واحد شويه بالنسبه لا كومبيتيسيون، كتجيني كوتش كيحيد منك النص، ما كنقولوا اللي كنعيشوا، ما كنقولش شي حاجه اخترعتها ولا جبتها. كيجي كيقول لك انت طايح مع فلان، هو ما كيعطيكش عليه حتى اليد، يقول لك ودي راه غيدخل هكا ولا غيدير هكا ولا كيجي كيقتلك. هذا هو المشكل. انا بالنسبه لخديجه راه
فهمتي؟ يمكن هي في ليكيب ناسيونال، وهذا هو انا راه عشت فيه، وديما كتلقاه محدود كيقول لي لا هذيك فلانه راه احسن منك ولا كيلقى داك التراكم عندنا فيما كتجي كتعطيه عير ليه كيبقى عاد كيشد الكميكاطا كيبان لك رجليه هو نزلو. علاش؟ حيت ديجا كيف هضر الاستاذ راه قال لك راه شي مسائل اللي خصنا نتقنوها غير في لي كلوب، ما نهضروش على النيفو ديال مثلا ليكيب ناسيونال، راه خصنا نمشيو مهيئين. كيف هضرنا يمكن انت البارح ولا هذا واش يخلعونا السميات نديروها 9 شهور ماشي سالين. غنكمل ماشي نفس السي ماشي مشكل دابا حتى ديال السميه، المشكل ان دابا واحد صافي 2 زون ما لعبش الشامبيون الماروك، ما كيعطيو حتى لوكازيون انك كتلعب معاه، لان انت بطل دابا درتي بطل المغرب و tu intègres pas l'équipe nationale، دونك اش كدير كتمشي بحال كتقول هذا مشكل واحد اخر ديال السيليكسيون هذا سي لا انت هو تيلعب على الدري اسمح لي بالنسبه كيف قبل عامين كنعرفوا عندنا ريجيونال لا ناسيونال، ما نبقاوش نحبسوا راسنا بديك القضيه ديال لا انا ما مدينيش عامين، لا راه كاينه ريجيونال كاينه ناسيونال. تثبت لي مثلا في الريجيونال يمكن طلعتي الناسيونال وقع شي حاجه ما توعدتي ما نقدر نعتذر، الاستاذ الحمير يقدر يضيف على هذا الشيء حيت راه محناك في ليكيب ناسيونال. دونك هاد المسائل ما نبقاوش نحبسوها بينا نقولوا لا راه حكا ما مدرينيش داك العام ولا راه كاين الريجيونال كاين الناسيونال. تثبت لي وحده فيهم غنحسب لك مثلا شحال ديال لي زيبون، شحال ديال وزاري، شحال ديال شيدو، هذا هو الحساب ديال ياك سي بالحمير. دونك انا كيبان لي باش ما نبقاوش في هذه الحسره هذه، راه حنا مشكل كنعيشوه. بالنسبه لنا كنهضر على كازا او لا ليغ ديالنا، حنا كنعيشوا في واحد المشاكل زعما لا حول ولا قوه الا بالله. زعما في جيلو حنا درنا جيلو لجيلو، ما درناش جيلو الكراسه ولا. وسمحوا لي انا ما عمرني كنت اول مره وقيلا كان بعض المرات كيكون العكس، الاتليت كيكون كيلعب الانترناسيونال وعارف بانه هذاك الناسيونال هو اللي غيحكم عليه على عام، كيتفاهم لي كومبيتيسيون ولكن النتيجه كتعاود. هاد لي بوان هادو يعني حنا باش نرجعوا للموضوع كلهم عندهم تاثير على هضرنا على كاين واحد ليماج ديال لاتليت اللي عنده على راسو واحد التقييم ديال لاتليت مع راسو، داكوغ. خاصو هو يحط راسو في واحد لو نيفو، دونك خاصو ديما يشوف هو بارابور الناس اللي في الميزان ديالو ايتترا فين كاين هو، واش هو بارمي لي ميور، واش هو لو ميور، ولا بارمي هذوك اللي غير باغيين غير يبداو يبانوا غير، حيت كاين اللي غير الى لوبجيكتيف ديالو غير يعيطوا ليه في ستاج ليكيب ناسيونال، هذاك هو الهدف ديالو. اذا جا كيقول هذيك هي العتبه ندخل بعدا ومن بعد راه غيجيب الله غنبدا جو في بروغريسي. وهذا كاين اللي هو ديجا في ليكيب ناسيونال كيقول لا انا خصني نضمن بلاصتي، سي ان اوتر اوبجيكتيف، ولكن هو عنده علاقه مع لا كونفيونس ان سوا اللي غادي نشوفوا سي لو سيزيام اليمون هو الاخر، وعنده علاقه ديال انا التقييم اللي كندير ديال راسي فين كنحط راسي، داكوغ. هاد لي بوين هادو ديال انا ملي غادي نجي نطيح مع هذا ولا الانترناسيونال اون فيت بجوج هما مشكل. يقدر يكون عندي مشكل في اللوكال ويقدر يكون عندي مشكل في الانترناسيونال، حيت العقل ديالي غادي يلقى كيفاش يستريسيني لوكالمون الا ما عرفتش نجيري، ويلقى كيفاش نقدر يستريسيني في الانترناسيونال. غادي تلقى لراسك لي غيزون بور تو ستريسي في اللوكال، راه غير الريجيونال يقدر يستريسي. يعني كاين شي واحد كلشي اي سورس دو ستريس. كتاخذ الوقت بين الثقه، كيبغي الوقت. عمليه بناء الثقه عند البطل كتعطيه حسنه لا على المستوى الوطني وعلى المستوى الدولي. وغير باش نعرج على التدخل ديال البطله ديالنا، وانه الاصل في الاشياء هو الخوف من المجهول ماشي المعلوم فقط. اسمح لي غنبقاو اليوم العشيه كامله كلشي مجروح بدنا هذه كلشي. اول حاجه كيدار مع لاتليت هي لابوزي، فاش كيمشي لابوزي كيتعبر كيشوف اول حاجه شكون اللي معاه، فاش كيتعبر كيشوف لا ليست، عارفه كنشوف لا ليست
شكون اللي معايا هذه واش هذه ديكارات واش هذه لا انت منين قلت لك اول حاجه كيستريسا مع الأطليت هو لا بوزي. انا نجاوب اول انمي انا بالنسبه لي كاين واحد قبل هذا الاجابه هو سوا اول حاجه بعدا هو انت مع راسك، انت مع راسك بعدا كتدارب بعدا عاد تشوف لا بوزي تشوف الاخرين. يعني انت بعدا خصك تكون انت توجور دون ماني رياليست كما قلنا، تعرف راسك تحط راسك فين ماشي بالعاطفه، حيت بالعاطفه الوالدين ديالك غادي يقول لك لا انت هو احسن واحد، لا انت بالبوا ديالك ما كاينش احسن منك، الكوتش ديالك بيان سور يجي من جهتك، ولكن انت ملي غتجلس مع راسك تقول شنو هو انا ما غير بوزيسيون فين غادي نكلاسي راسي انا. الا قلنا كاين ديال ثلاث ا بي و سي، واش انا مع الا ولا مع البي ولا مع السي، فهمتي؟ ونكون ما نكذبش على راسي، الا كذبت على راسي ما غنعاونش راسي. داكوغ خصني نقول انا جو سوي بي ولكن باغي نوصل للأ، دونك غادي نخدم باش نوصل. وهنا غادي ملي غنبدا نخدم افيك دي زوبجيكتيف كي سون رياليست باش نوصل لهذاك الأ. ملي غنوصل للأ نقول واش انا هو الميور في الأ ولا انا باغمي غير جو سوي موين، المهم انا مع الأ وصافي. لا، انا جو فو اتر لو ميور في الأ، خصني نخدم فيزيكمون تكنيكمون مي اوسي اي سورتو مونطالمون. علاش غادي نقول شوف الى واحد الانترفيو ديال وليد خيام ملي كان ربح الشامبيون دوروب، كان ربح الشامبيون دوروب جونيور، وهذاك العام اللي تربح الشامبيون دوروب سينيور نفس العام جاو لي سوكسي متابعين كيوقعوا دي فوا هذا واحد كيطلع دقه واحده وقالوا ليه كيفاش انت اونكور جون باقي جونيور ربحتي شامبيون اوروب سينيور، يعني ماشي معطيش لاي واحد باقي جون 20 طون هكا ولا 21 طون. كيفاش قال لهم انا ملي كندخل للتطامي كنقول هادو عنده بحالو عنده دو بغا اي دو جون، هذا اللي قدامي حتى هو بحال تنكيمون عنده جوج ديال اليدين جوج ديال الرجلين، صافي بحال غازي ما محيد هذاك لا نوسيون ديال الاخر، كيتكونسونطر على خدمته هو، كيتكونسونطر على الاخر. لا كونسونطراسيون ديالها كلها كتقول على خدمته هو، ندير انا خدمتي، الاخر انا ماشي سوقي في الاخر. خص الواحد من الاطليت خصو يعرف المستوى ديالو فين وي. هو ويعرف المستوى ديال لادفيرسير وبلا كذوب يعرف يكون المستوى شي ديال راسو في الخايل يقول ها راه عندنا عندنا ليكزومبل ديال تمورات برشلونه. وي. برشلونه افون 6 موا افون لي جو ديال برشلونه جاو عندها قالوا لها كيفاش تو فيغ هاد لاني شنو هما قالت لهم انا جو با ايتر شامبيون اولمبيك. علاش؟ باسكو ديجا اللي انا كوبان elle est mieux que moi physiquement, techniquement et mentalement. Je vais gagner les Jeux Olympiques de 80 les prochains de l'Atlanta. Ce qu'il a fait, وفعلا ما داش les Jeux Olympiques ديال برشلونه. داتهم العام اللي علاش؟ خاصنا الاتليت يعرف سي كي، يعرف الاتليت ديال الادفيرسير ديالو. دابا سكون في با لا بلوبار دابا اي با دابا لي زاتليت ديالنا كاين شي لو كومبيتيسيون سوا شامبيون d'Afrique on n'a jamais reçu de vidéo ديال les athlètes. كيجي juste des photos جالسين s'amusent quelque part mais ما كيجيوش لي فيديو pour analyser pour que les coachs analysent شنو هما الفوت ديال الدراري. الدراري شنو يستعمل كيبقى في الميم نيفو ما كيعرفش باش خسر لي كومبيتيسيون كيتابعوا فوالا سي سا سي لا ميم شوز. كيف كتشوف الدراري هاد المره يساميلور با افيك شوم ولا افيك نابورت كي يساميلور با كيستاكي يبقى في الميم نيفو بوكو. مع العلم ان الا جينا نديروا لي زاناليز كنلقاو بان دائما علاش هنا الموضوع ديالنا مونطال، لان كتلقى لي كومبا جبت لي كومبا ديال كاع ليكيب ناسيونال سينيور ديال هذا العام هذا كله، غتلقاو الصوف دي كا اكستريم بحال دابا اللي طاح مع باسمو كان طاح مع انبول ديال كوري، هذا دي كا اكستريم طحتي مع لو نيميرو 1 مونديال، ولكن ديما كطيح مع واحد اللي نورمالمون بحال ولا كاع اقل منك ما عندكش. Il a battu le numéro 1 mondial. Dans 6 semaines, elle est battue par un cadet qui a 17 ans. Oui. ما كاينش حتى في السن. اش كيوقع؟ Tu cherches son nom, tu le trouves pas. يعني quelqu'un qui vient qui arrive. يعني المشكل شنو هو اني كنتفرجوا كنشوفوا بان راه ما ناقصنا والو، ما خصناش شي حاجه. كنقول تكنيكمون راه مزيان، كنوقف مزيان. شوف شحال ديال لي كومبا خسرنا غير مؤخرا اكادير هذا في لي ديرنيير مينوت ولا هذا. كاين اللي كان رابح وخسر في لي ديرنيير بريسك سكوند باقي 10 ديال الثواني. سا با ايتر فيزيك، سا با ايتر مونطال، كلشي خدام، سا با ايتر تكنيك ولا لان واحد كيماركي كتقول شنو اللي ناقصنا، باقي ناقصنا هذاك الشيء مقيشه صغيره اللي هي والغرور غنهضروا عليه.
حنايا المشكل ديالنا حنا في سبور كاع كل شيء هي المنظومه كامله راه ماشي جودو on force pas l'athlète une personnalité qui est forte. C'est culturel. كنلعبوا على التكنيك والغير مي الشخصيه ما كنلعبوش عليها. الشخصيه اللي هي غانيون اللي خصها تربح ما كان اون لا فورش با. En sachant que d'abord si technique et physique كلشي ولا كيتقاد فيه. كما كتقول غير كلشي كيعرف يترين. علاش سي بن الحميره سولني واحد سؤال مهم قال لي في نظرك علاش لي زافريكان مازال ما قدرناش نوصلوا اننا نجيبوا ميداي مونديال ولا دي ميداي مونديال اولمبيك فريكام كانوا التوانسه كانوا لي الجيريان مي لافريك اون جينيرال ما جابش لي ميداي ديال الاولمبيك في الجودو علاش سي لو مونطال بالعكس فيزيكمون يمكن لي زافريكان عندهم دي زابتيتود اللي ما كاينينش عند الاخرين لا ريزيستانس اللي عندنا ايتترا فيزيكمون حنا ديالنا مزيانين تكنيكمون كاين الحمد لله اون بون باز كاين الخدمه ولكن كتبقى داك المونطال هو اللي كيضربنا كلشي للزيرو سي سكي في كون بيغ ان كومبا مثلا ا 10 سكوند ديال لا فان وكتوقع حيت الا وقعت مره سي با غراف سا اريف او ميور تقدر توقع عليها بتي مومون ديال اتونسيون واحد الجودو هذا كون ماشي كره رابح وتقدر تخسر الجودو هذا كيتلعب على جزئيات صغار ما كاينش غير لابور دو بير كاين حتى لابور دو كان بحال كنحس براسي من الداخل ماشي القيمه ديال نربح هاد لا ميداي اللي نجيبها كاين لابور دو لانكونو اللي هضرنا عليه لابور دو لانكونو الانسان ما عارفش شنو كينتظرو كيخاف سي نورمال كنخافوا من المجهول ماشي تمرض واحد لا فيديو نبارطاجيها معكم qui parle justement du contrôle. Là, on a un code moral qui est le contrôle de soi. C'est un contrôle de soi. Il a le judo puriste qui m'a Jigoro Kano. Le contrôle de soi, l'esprit, la technique ou le corps. Il y a l'esprit là, le chin, le taille. C'est important, l'esprit ou le chin. إلا كنت أنا كونترول دايوغ سا سو فوا في لي جودوكا جابوني كيبان لك بحال الربح بحال الخسر في وجهه ما كيتبدلش رابح فينال ديال الجوز اولمبيك كيدير الصالي كيخرج بحال داير خدمته صافي ما فرح ما غوت ما والو الوغ كو حنا شامبيون غير ريجيونال ولا هذا راه كيكسر الدنيا داكور دونك سي امبورطون سا مونتر هاد لا ريغولاسيون نعرف نريغولي هذيك ليكسيتاسيون ديالي تبقى ديما في واحد التوازن. En parlant de contrôle de soi ou de code moral, واحد لا فيديو سامباتيك اللي كانوا داروها في الكندا اللي كتوري كيفاش الجودوكا جوستومون خصو يتحكم في لي زيموسيون ديالو. هذه غير بارطاجي معكم لا فيديوهات لقيتها زوينه انه ملي يشرحوا كيفاش هذاك السيد راه يقدر الجودوكا يقدر يبدو رياجير ايتترا ولكن كيعلمونا ان نكونتروليو جوستومون لو كونترول دو سوا كونترول ديك ليزيموسيون نيجاتيف ديالي ونبقى في واحد لو كالم ديالي اوكي الوغ لونكسيتي لقينا لي شيرشور لقاو بان لي زاتليت دو نيفو ما كيتعاملوش مع لونكسيتي بنفس الطريقه كو لي زاتليت الاخرين العاديين. لي زاتليت دو نيفو كيستعملوا لونكسيتي لصالحهم كيستعملوها كيردوها اون موتيفاسيون هذيك الخلعه كيقول هذيك الخلعه انا ويدي لا غتموتيفيني مزيان كيبغيو هذيك ليكسيتاسيون ديك لادرينالين اللي كتطلع في كيقول زوينه هاد هي عطيني دو كوراج باش نمشي انا للكومبيتيسيون زوينه انا بغيت نحس بهذيك لا بور زوينه نيجاتيف فوالا خدا شي حاجه اللي هي نيجاتيف مي الا اكسبتي قال مي سي نورمال نحس بلا بور سي نورمال ولكن خصني نخدم بها. الاخرين لا كيشوفوا لونكسيتي بحال شي حاجه انيمي لا ما خصنيش نحس بالخلعه ما خصنيش علاش كنتخلع علاش رجلي كينحس بحال علاش قلبي كيضرب داكور. لي سورس ديال لونكسيتي كاينين جوج كاينين اللي هما سيتواسيونيل اللي عندهم علاقه مع لا سيتواسيون وكاين اللي هما عندهم علاقه مع الشخص. حنا كاملين
كاين اللي هو انكسيو ولا انغواسي دو ناتور حياته الشخصيه تقريبا مخلوع اكثر من القياس وكاين اللي لا كيعرف يجيري دونك لاتليت كيجيب معاه لو كوتي بيرسونيل ديالو انت كتشوف بحال ملي كتصيفط بزاف ديال الدراري للكومبيتيسيون باقي صغار بوسان مامينين كتصيفطهم وكيبان لك اللي كاين اللي هو ما كيتخلعش هو دو ناتور ماشي حد درتي معاه بريباراسيون مونطال لا هو بحال هكا وكاين اللي لا كاين اللي هو مخلوع في الكلوب ديجا سكت بشويه بشويه دونك كاين جوج كاين لا سيتوياسيون اللي كتعطينا لونكسيتي وكاين انا في شخصيتي كيفاش داير وجينيرالمون كيقول لك كاين ان نيفو اوبتيمال خصني نكون الوسط ديال ليكيليبر ما بين ما نكونش عاوتاني مرخي ما جاي و جو سوي با اكتيف وما نكونش عاوتاني ستريسي بزاف خصني نجي الوسط باغ كونطخ هنا عاوتاني كنرجعوا لو كوتي انديفيدويل كل شخص مختلف كاينين دي جون كي بيرفورم بيان هنا داكور هاد الشيء اون جون سي بالنسبه لان اتليت ا ان اتليت بي ان اتليت سي وهاد لو زون هاد لا زون هادي يعني سي لا زون فين جو في بيان بيرفورمي لا زون اوبتيمال دو بيرفورمانس كاين اللي كيبيرفورمي مزيان بان ستريس ولا اون اكسيتاسيون هابطه بزاف وكاين اللي خص يكون موين وخاص كاين اللي ما كيتحركش اللي ما كانش ديك الاكسيتاسيون مزيان خص تكون عنده ديك لاغاج عاد كيمشي يخرج داكشي دونك حنا كنعطيو اون ريغل جينيرال خاص تكون اون موين ما تكونش اكسيتي بزاف ما تكونش عاوتاني ناقص ولكن كاين دي شونجمون على حسب لي انديفيدو كاين لي انديفيدو اللي ما وصلش ان نيفو ديكسيتاسيون ما كيعطيش دو لامبورطونس ديال لو كوتش ودو لامبورطونس ديال الخدمه ا لون تيرم مع لو كوتش كيولي هو عنده 20 ديال الدراري عارف كل واحد شخصيته كيفاش دايره كيفاش يرياجي في لا كومبيتيسيون قبل لا كومبيتيسيون من بعد لا كومبيتيسيون ثم هاد القضيه ديال ليكسيتاسيون ال ديبون دو سبور ماشي لي سبور كلهم خصهم لو ميم نيفو ديكسيتاسيون شاك سبور وشنو كيبغي مثلا ان غولفور لو غولفور ما خصوش ليكسيتاسيون بزاف علاش لانه كيفاش عنده بريسيزيون خصو الكار حتى واحد يتحرك حتى واحد يدوي بحال هنا مويان بحال التنس كاين البارتي فيزيك دونك كيتحرك اكسيتيرا سي با كالم عاوتاني ماشي عاوتاني ليكسيتاسيون بزاف فوتبول امريكان ولا الرugby ولا هذا تلقاو عاوتاني في ليكستريم حيت يسون با دو تو دون لا كورديناسيون ولا لا سينكرونيزاسيون ديال لي موفمون اكسيتيرا بالنسبه لكم الجودو فين نحطوه؟ وي في الوسط باسكو en même temps خاصك هذيك لاغاج باسكو كاين لونغاجمون فيزيك مي في نفس الوقت tu as besoin de coordination تكوردوني لي موفمون ديالك ما تقدرش تبقى غتلوع جوستومون واحد ملي كيكون مثلا خاسر وباقي 10 ديال لي سكوند كتشوفو كيبدا غير كيشلل فهمتي يعني سي با نورمال باسكو تما كتمشي ديك لا بريسيزيون ديالك والجودو كيبغي لا بريسيزيون في لي تكنيك كيفاش تدخلها تخدمها ما تمشيش غير داخل وصافي كتمشي لا كونسونطراسيون كتمشي كلشي الوغ لي تكنيك دابا بوغ ريدوير لونكسيتي كاينين 3 تيب دو تكنيك وحدين سوماتيك عندهم علاقه مع لو كور سي لو كور كي كونترول لا تيت وكاينين كونيتيف سي لا تيت كي كونترول لو كور وكاينين ملتي مودال هاد ملتي مودال كندخل فيهم كلشي لو كور مع لا تيت مع الفيزيك مع كلشي داكور الوغ رابيدمون ندوزو باسكو ديجا تعطلنا على الاخوان لي تكنيك سوماتيك يعني كنستعمل مون كور باش نكونترولي ليسبري كاينين 3 تكنيك كاين تو سكي تكنيك دو ريسبيراسيون تري امبورطون ماشي غير في السبور كلشي ولا كيفهم في لي تكنيك دو ريسبيراسيون اكسيتيرا لي ديفيرون تيب دو تكنيك كاين سكون ابل لو بيو فيدباك هذا مازال بور لانستون خاص ان نيفو ديكيبمون باش نوصلوا ليه وكاين لا ريلاكساسيون بروغريسيف حنا ناخذوا بزاف لي تكنيك دو ريسبيراسيون باسكو كتلقى بان في الجودو بزاف د الناس اون جينيرال كتنفسوا غير من الهنا نفس غير لا بارتي اوت ديال لو بوم لا ودونك كتبقى ديما لو سوفل كوبي ان سبور اللي كيبغي لي كاباسيتي ايروبيك يكون مزيان داكور هنا لي تكنيك دو ريسبيراسيون ينا بوكو مي لا باز شنو هي نعطيكم انا غير الفكره العامه ديال لا ريسبيراسيون سي كو لو كور il est détendu ملي كتاكسبيري ملي كدير ما تقدرش دير و ميم طون لي موسكل ديالك يكونوا طوندو اوتوماتيكمون اي واحد جربوها دابا ملي كدير لي موسكل سو غلاش ملي كدير كتزير دونك شنو لي تكنيك دو ريسبيراسيون خصك تاكسبيري اكثر ما كتانسبيري داكور اي سا il faut le faire ريغوليرمون باش كنولف نتنفس من لو ديافراغم ديالي الفونتر كتنفسش من لهنا من الفوق ديال الريال Ça diminue l'intensité du stress. وي حيت ملي كنخف
كنقص عليا فاش كتروح خاصها ما تكونش زعما بحال هكا تكون مقطعه مقطعه وي كاينين اون فيت الوغ لي تكنيك دو ريسبيراسيون راه نقلبوا عليهم جو بارطاجي شي وحدين معاكم مي يانا بوكو كاينين لي تكنيك دو ريسبيراسيون توجور ولكن دو لوطر سونس ديال لاكتيفاسيون ديال بالعكس كدير وكاين العكس عاوتاني كدير كاين اللي خصك تخوي en tout cas les techniques de respiration générale c'est parmi les premières techniques اللي كيأثروا على le mental من le physique ديالي حتى c'est la respiration نخدم عليهم c'est des techniques اللي ماشي غير le jour de la compétition كنخدم عليهم ديما على طول العام و le jour de la compétition وما بين لي كومبا علاش باش كنولي بحال هو هذاك البوطون اللي قلنا كنورك عليه باش جو مو ديستريس كنولي انا عندي ان ريتوال كنورك على هذاك لي سيستيم دو ريسبيراسيون اللي عارف جو مو ديتون حيت جي اسوسي هذيك لي تكنيك دو ريسبيراسيون مع لو فيت دو سو ريلاكسي كاين لا تكنيك مثلا ديال لي 3 ريسبيراسيون هذه سي اون دي تكنيك ديال كتسد عينيك كتفيزواليزي لي شيفر 3 2 1 في 3 كتاخذ une première respiration inspiration كتخوي ملي كتخوي ودون تا تيت كتقول ريلاكس تقول ريلاكسي ولا ريلاشي ولا ريلاكساسيون كتقولها وكتفيزواليزي لي شيفر 3 2 1 ولا كتخيل شي ايماج 3 2 1 كتخيل الايماج ديالك انت رابح ولا اون تكنيك ديماجري مونتال اللي غديرك في لي بون بريديسبوزيسيون انك تعطي الميور دو توا ميم ويتنقص لو ستريس اون جينيرال شنو كيوقع بهذيك الثلاثه جوج واحد بحال واحد العداد كاونت داون كيهبط لنا لو ستريس بشويه بشويه الا تعلمت لا تكنيك لان ما الا جيت نديرها نهار لا كومبيتيسيون ديريكتومون عمر ما صدق خصني نخدم عليها كتولي انا عندي اون تكنيك نهار لا كومبيتيسيون كنديرها كتدعي ليا كندير صافي كندخل نقصت عليا واخا ما تمشيش الخلعه 100% كنقص عليها كنقص من الحده ديالها داكور دونك هذه سي اون دي تكنيك كاين لا تكنيك ديال لي تكنيك دو بيو فيدباك اللي هما سو سون دي تكنيك اللي كيخدموا على لي لو مونيتورينغ يعني كناخذ مثلا دقه القلب كنشوفوا الترعيله ديال اليد نشوف بزاف ديال لي كابتور كنديروهم وكنميزورو بالبيسي شحال لي زيفي في لو كور ونشوف لا بيرفورمانس كيديروا بحال اصحاب التير بزاف حيت التير كيبغي لا بريسيزيون الا كنتي غير كتلعب واحد شويه دونك كيقول لك شوف انت دير بحال هكذا ولكن ها هو البيسي مبرونش انت اون ديريكت ديك الساعات مبرونش كتشوف دقه القلب ملي كيهبطوا شويه كالم كتير دونك انت كيتحيد ديك الساعات كديبرونشي ولكن كتولي عندك وي اكزاكتومون فوقاش انتي اكزاكتومون يعني وصلوا ولكن باش وصلوا ليها ماشي غير بدا كيسمع دقه القلب ولا سي دو مونيتورينغ بحال هكا اللي يبينوا لينا بان لا بيرفورمانس ديالو كتكون مزيانه ملي كيكون بون هنا سي دي تكنيك ايفولوي بالنسبه لينا باسكو ميم دون لو سبور ديال الجودو ميم او جابون فين سي ايفولوي مازال لو بيو فيدباك ني با اوتيليزي بزاف كاين دي نورو سيونس مي با بوكو دو بيو فيدباك جو بونس عندي اون بتيت فيديو على البيو فيدباك Ils courent plus vite, sautent plus haut, vont plus loin. Les athlètes nous fascinent depuis toujours avec leurs gestes parfaits. Mais quel est le secret de ces champions? On admirait la puissance de leur corps, on attribuait leur victoire à leurs muscles. Aujourd'hui, on découvre que c'est dans leur tête qu'il faut en fait chercher la raison de leur exploit. Ce qui différencie les athlètes de haut niveau se niche en effet dans leur cerveau. Les chercheurs sont aujourd'hui capables d'observer en temps réel comment ces sportifs prennent le dessus sur leur adversaire, notamment en inhibant certains de leurs réflexes. Pour le monde du sport, les avancées en neurosciences signent l'ouverture d'une ère nouvelle. Nous voyons l'émergence de laboratoires qui combinent entraînement de pointe avec les dernières découvertes scientifiques. Le neurotracker est l'une de ces machines issues de la recherche. Elle permet d'identifier les talents de demain. Elle sert également à parfaire les aptitudes cognitives des joueurs et à développer leur intelligence du jeu. On attribuait le succès des athlètes à leur génie. On se rend compte aujourd'hui
qu'il est de plus en plus lié à leur entraînement mental. Un nombre croissant d'athlètes s'entraînent à développer leur concentration, gérer leur stress et atteindre cet état psychique optimal reconnu par les psychologues du sport sous le nom de flow. L'ère de la transpiration et du muscle vainqueur n'est pas entièrement révolue. Mais nous sommes aussi entrés dans l'ère des neurosports. Les athlètes avaient déjà des corps parfaits. Ils auront bientôt aussi des cerveaux optimisés. Bienvenue dans le monde du sport de demain. Donc le sport de demain sera fait de... C'est plus le mental. Ou déjà, اليوم راه وصلنا ليه. عرفوا بان الناس كيف لا ديفيرونس سي بوكو بلوس كو. دونك هنا سي لي شفنا لي tout ce qui est cognitif. يعني respiration, biofeedback et relaxation. Relaxation راه كلشي كيعرفها ولكن personne de la pratique. كلشي كيكون relaxation مهمة etc. ولكن خصني نديرها. لا relaxation كيفاش غنديرها؟ غادي نتمشى واحد جو مالونجي un endroit, un environnement calme. Et d'ailleurs, هاد التكنيك كنستعملهم حتى في لا كومبيتيسيون. قبل ما ندخل لا كومبيتيسيون دي فوا كيبان لك واحد في الكومبا راه مسكي داير هذا بريسك يبان لك بريسك ناعس. هو اللي اون ايطا دو ريلاكساسيون داير مسد عليه عينيه داير الكاسك ديالو il est isolé عايش في عالم بوحدو. علاش؟ سي باسكو سي كوم سا كو غادي يمشي بعد هو من هذاك لو ستريس ايتترا. دونك هنا les trois premières techniques ce sont des techniques cognitives. يعني كنطبقوا من لو كور ونمشيو سوماتيك وكنطبقوا من لو كور كنمشيو ليسبري وشفنا كوغنيتيف سي لا ريلاكساسيون كنطبقوا من ليسبري سي مون اسبري اللي كيتريلاشا باش مون كور يسيريلاش. كتبقى لا ديرنيير اللي هي ملتي مودال. في الملتي مودال كاين ان سيستيم اللي كيخدموا به مثلا لارمي في لي زيتازوني ايتترا في لي مارينز وهذا كيخدموا بهذا السيستيم دو جيستيون ديال ستريس اللي هو كنحطوا لاتليت في واحد لو نيفو دو ستريس اكستريم فريمون اكستريم. يعني اذا كان مارينز راه غادي ينزلوا عليه بكاع جميع الطرق ديال الخدمه ايتترا. فشنو كيوقع ليه؟ هو كيتقوى كيولي لي ريزيستون اي حاجه غتحط فيه ما عندوش مشكل. هو دونك هذوك الناس لانهم يزون بوزوان دو فيفر داكشي قبل ما يتحط فيه كيمشي في لاكير كيشوف شي مناظر كيسمع شي هضره ايتترا ما يقدرش يختار ديك الساعات يقول شنو غندير. دونك خصو يكون واحد لا كاباسيتي وهذه سي لو ستريس اينوكيوليشن ترينينغ اللي هو سي ان انترينمون دينوكيولاسيون يعني دينيبيسيون كنبلوكي ستريس situationnel, exactement. 100% situationnel, c'est une exposition au stress pendant l'entraînement pour permettre aux participants d'apprendre à gérer les situations stressantes. Donc là, il y a une situation extrême. Généralement, quand on prépare l'athlète, quand on lui dit « غادي نديرو ليه », donc il y a une situation, خصو يجيري. هنا c'est la gestion ديال هذا الستريس. Après كنجلسوا كنحبسوا كل شيء et on évalue. كنيفاليو هذيك لا سيتوياسيون شنو دار فيها ايتترا كتشوف. هنا سا مو رابيل انا واحد لونترينمون مره راه كيدار سي بحال دو ناغيكومي مثلا مي كيكونوا بليزيور كل واحد او سونتر كيجيو يبداو اتاكيو فيه. يلاه كاين نوض كيلقى الاخر جاي. سي اون سيتوياسيون دو ستريس اللي هي ماشي غير ما عمرها اون رياليتي في الكومبيتيسيون ما يتحط فيها ديما عنده واحد. ولكن الا قدرتي انت تجيري ثلاثه كيجيو عندك ودير دو ناغيكومي ايتترا كديفلوبي هاد لا كاباسيتي سي ان ستريس سوبليمونتير. Développement de réflexe, avec la technique, oui. Mais même au niveau mental, quand tu as la situation très stressante, باش من بعد ملي كيجي غير واحد كنقول واحد ما كنبقاش عندي بحال كنكبر انا لا كاباسيتي ديالي ا انكيسي. Et ça s'utilise aussi même verbalement. غنوريكم واحد لا فيديو un peu spéciale كنعتذر ديجا نوريكم parce que elle est frappante, elle est même choquante, mais واحد la situation ديال des sportifs فين غيجيبوا واحد غادي يفسروا ليه غيقول لي غنحطوك في واحد لا سيتوياسيون غيجي واحد غادي يدخل فيك كما كنقول وانت ما خصك دير والو دو با رياجير غدير يديك هنا وتانكيسي ما دير حتى حاجه الاخر اللي دارها لك ماشي مشكل. اي بوندون ان لابس دو طون و سي ستريسون. انا بعدا ملي شفت لا فيديو لا بروميير فوا كنقول صعيب ما با رياجير سي تري ديفيسيل دو با رياجير. Pour les gens qui كيفهموا l'anglais يسمحوا لنا كاين حتى الفيربال كيستعملوا ها لا هذيك عطيتكم غير اللونسمون. You do not just do this. Share with you, that's it. And just take whatever he's going to give you. Ready? Fucking look at this cockhead. Fucking Asian fuck. You're a fucking bitch!
this? Just fucking look at it! Fucking look at me! You fucking wanna There's a fucking in your bastard at all! You fucking little this! Fuck! Get away, you fucking fuck! Fuck off! Get the fuck! I'm gonna fucking out! You fucking piece of fucking idiot shit! Fuck off! I'll fucking take it! I will fucking destroy you! What's fucking funny? Is it fucking really funny? Is it what you want? You wanna fucking do this? Get the fuck up! Get the fuck up! Hey, fucking it! Very much. Very much. It's startling, eh? But this is what people do. I mean, this is how people attack people. You know what I mean? Nobody, like I said, guys, I'm gonna reiterate this because there's some people. تعصبتوش تعصبتوا ياك بغيت دير شي حاجه بون اوغوزمون الحمد لله اون اكزيست واحد لو سبور اللي فيه واحد لو كود مورال اننا ما غاديش نقدروا نسمحوا لراسنا نوصلوا لهذا النيفو مي غير الناس اللي اكستريم كتحس بحال راه كتحس بهذاك الا ميم اتاكي سور دي شوز راسيست قال ليه انت ازياتيك عليك مجبدين شينوي هذه يعني لا اش كدير هنا في بلادنا يعني لا اتاكي في كل نيفو ايموسيونيل فيزيك دفعوه قال لي شي هضره عايرو اكسيتيرا دونك لا بروفوكاسيون وهنا ماشي ساهله سون انترينمون انك تصبر ماشي ساهله سورتو ان سي با اون فري سيتواسيون مي في لا فري سيتواسيون جو فا رياجير سي هيومان مي سي اون مانيير غير باش نوريكم هاد لا جيستيون ديال هاد لو ستريس شنو هما لي تكنيك اللي تقدروا تستعملوا ملي كتحط لواحد سو ان ستريس اكستريم تقدر تجبد منه شي حاجه. Alors rapidement on va passer sur هنا bon c'est pas un problème ولكن ملي كتكون لو بروبليم انفيرس يعني واحد بالعكس il est بارد بزاف قبل الكومبيتيسيون كتحس به il est pas chaud ماشي موتيفي كتستعملوا لو ريتم ديال لا ريسبيراسيون خصها تزاد ميم الهضره كتهضر مع راسك تهضر مع راسك كاين اللي قبل في الكومبيتيتور هذا كيضرب هذا الكوتش كيضربو حتى هو يضربو بظهرو ايتترا سي دي ميساج ديال فيغ معانا دابا صافي غندخلوا ولا تغوت اكزاكتومون قبل ما هذا غتغوت ايتترا كتخرج هذاك لو ستريس اي ان ميم طون كتدخل فواحد لو مود دو كونسونطراسيون. الوغ غندوزو لا كونسونطراسيون هنا سي لي ديرنيير بارتي ان بو لا كونسونطراسيون هي ليليمون نيميرو 5 تري امبورطون في لي سبور سورتو بحال الجودو. C'est l'effort mental. نقدر ندير واحد l'effort mental qui est placé sur un événement. concentré على واحد l'événement شي حاجه اللي طاريه. soit sensoriel يعني حسيه شي حاجه اللي وقع soit غير mental. تكونسونطري على شي حاجه في دماغك تقدر تكونسونطري على كيفاش dans ma tête بوحدي مع راسك. C'est possible. هذه هي la définition ديال la concentration وفي tous les sports c'est important. alors كاينين 4 ديال لي تيب d'attention. أول حاجه واش je me concentre d'une manière large, et là ça change من sport لآخر. واش سي ان سبور فين خصني نركز على بزاف ديال المسائل ولا على مسائل غير وحده ولا جوج ديال لي زيليت داكوغ غنعطيكم الامثله. وهنا واش كنتكونسونطر على راسي ولا كنتكونسونطر على الاخر داكوغ. غنشوفوا لي زيكزامبل كوم سا فا فو بارل. ان سبور d'équipe باسكيت كورة اكسيتيرا ما يمكنش نركز غير على راسي ولا على ان ايليمون كنركز اون ميم طون على بزاف ديال ليليمون باسكو شوف مثلا واش اوني اون سيتواسيون داتاك ولا دو ديفونس لو بلاسمون ديال لادفيرسير واش الكره عندنا ولا عندهم اي سا شونج داكشي علاش لي سيتواسيون لا كونسونطراسيون ديالي ماشي كنشوف انا غير البوزيسيون ديالي فين اللاعب وصافي لا خصني نشوف انا لو بوزيسيونمون ديالي في التيران نشوف واش خاسرين ولا لا بحال اكسيتيرا. دونك لا كونسونطراسيون ديالي كتكون مشتته على بزاف ديال المسائل. ثاني حاجه كتكون لا كونسونطراسيون ديالي على لي بارتنير ديال على لي كويكيبي ديالي اللي معايا في الفرقه كنتكونسونطرا عليهم حتى هما هذا فين واقف باش يعطيني باس نتبوزيسيون على قبل. دونك اون ميم طون اوني لارج لا كونسونطراسيون اي اون ميم طون كنكون كونسونطري على ليكستيريور ماشي عليا انا داكوغ. كاين لوطخ كا اكستريم اللي هو مثلا الجري ولا السيكليزم. الجري ولا السيكليزم هادشي كنتكونسونطرا عليه غادي كنجرب. اول حاجه كنتكونسونطرا على راسي اللي في با ديالي كنشوف قدامي الاخرين اللي وقع بيان سور دو طون طون كنشوف لا بوزيسيون ديالي سورتو بحال دابا هنا سورتو لي لونغ ديستانس ماراطون ولا هذا غادي بعد ساعتين وصافي وانا غادي كنجري ما نبقاش تكونسونطرا على الاخرين كنتكونسونطرا على
راسي انا لي با ديالي لي فولي ديالي لو كرونو ديالي. Donc je suis focalisé, la concentration elle est portée sur moi-même et sur très peu d'éléments. ما كتشتتش لي لا كونسونطراسيون على بزاف د الحوايج. عندك مثلا لو غولف كتكونسونطرا او نيفو اكسترن لان عندي ان ترو خصني نوصل ليه، ولا بحال غادي دير التير غنتكونسونطرا على السيبل ماشي على انا سي با انترن، ماشي بحال الجري كنتكونسونطرا على الفيزيك ديالي ولا شي حاجه. دونك سي اكسترن مي اون ميم طون سي محدود، كنشوف غير هذاك لو ترو كنفكرش شي حاجه واحده اخرى. داكور. وكاين مثلا هنا ان كوتش ما كيديرش اليمون واحد، كيدير لي زيليمون بزاف قبل ما يعطي مثلا الخطه ديالو ولا شي حاجه، ولكن خدمته اي انترن، خدمته ما عندهاش علاقه يبغى دوني لي انستركسيون، ولكن باش يدير خدمته هو مع راسو. داكور. دونك لا كونسونطراسيون ديالو اي انترن مي سور بوكو ديليمون. الوغ باش تكون البون كونسونطراسيون اول حاجه سي لا جيستيون ديال لي ديستراكسيون، حيت بزاف د الحوايج اللي كيلاهيوك على لا كونسونطراسيون منهم لاربيتر. غادي تكونسونطرا مع لاربيتر مشات ليك لا كونسونطراسيون ديالك، اوليو باش دير كتولي مضارب، اوليو باش وصا سي تري كور. علاش عطيت هاد ليكزامبل اللي هو اللي كنشوفو بزاف. داكور. كنولي انا باقي الوقت عندي باش نماركي ونخدم، كنولي انا مضارب غير مع لاربيتر، ما عطيتوش شي هو، علاش عطيتيني انا. كتدخل في واحد الجوج اللي كيحيد لك لا كونسونطراسيون ديالك كامله وكتخسر حيت ماشي كونسونطري. دونك لي ديستراكسيون كاينين جوج، كاين انترن و اكسترن. اكسترن هما لاربيتر بوبليك. حنا هما لا شانس الجودو ما فيهش ماشي بحال الكره تقدر تكون لعاب شات غير دوش كيعيروا فيك يجري يلوحوا عليك. الحمد لله بور لانستون الجودو مازال ما وصلش القضيه، كيعيط حتى ما وكاين لي ديستراكسيون انترن، انت كتقدر تلاهي راسك من الانترن، من الهضره اللي كتقول لراسك، هذوك لي بونسي اللي كيدوزو لك في راسك كيلاهيوك. خصك تلقى ان موين باش ترجع. كتجي اون ديستراكسيون ترجع، تجي اون ديستراكسيون ترجع، تخليك كونسونطري على ديك الخدمه اللي كدير. انت داخل دير واحد الخدمه خصك ديرها سون ديستراكسيون. ثاني حاجه خصني نستعمل لي زافيرماسيون بوزيتيف، نهضر مع راسي. لا ماجوريتي ديال لي زاتليت دو نيفو كيهضروا مع راسي، ماشي ولا بدا دون مانيير يهضروا غوتو، لا دي فوا كنهضر مع راسي اون انترن، كنعاود لراسي شي هضره كنقولها لراسي باش كنتموتيفو باش كنبقى كونسونطري. Il faut s'entraîner à la concentration. La concentration ما كتجيش هكا، اول مره كتبغي تكونسونطري على شي حاجه ما غاتجيكش، ولكن بلا ريبيتيسيون كتولي راسك كتكونسونطرا بلو رابيد. انا كنت كنفكر في هاد لابارتي اللي كنت نقول بحال الصلاه، كتبدا تصلي بالاول عقلك كيفكر في كلشي، مع الوقت هذا كتبدا تحاول تكونسونطرا، العقل ديالك ما كيبغيش يشابي لك. داكور. سي لا ميم شوز، سي ان اونترينمون انني نرجع لا كونسونطراسيون ديالي et s'entraîner à gérer la distraction. غندير واحد البيست ديكزارسيس ما كرهتش شي جوج ديال لي فولونتير. يلا خديجه لا حضرت لي موديل ثلاثه هذا دونك يلا رابيدمون ما كاينش الوقت خصنا يلا دو جو. زكريا زيد زكريا زيد وما عرفش كاع الاكسرسيس شنو هو هازي ديالو قلت لكم هو فولونتير. الوغ لو بتيت اكزرسيس غنبين لكم باش نبين لكم لامبورطونس ديال لا كونسونطراسيون. الاكزرسيس هو هذا، هذه سي اون غري فيها 100 كاس من 00 حتى ل 99 100 كاس. داكور. غادي ندير لكم كرونو 1 مينوت خاصكم تلقاو وكل واحد راه يديرها بلاصتو. غنقول لكم ان شيفر وانتم غتلقاو من هذاك لو شيفر. مثلا قلت لكم 22، خاصك من 22 تقول لي 22 تمشي تقلب على 23 تقول لي ها 23، تمشي تقلب على 24 تقول لي ها 24 25، ونشوفوا شكون اللي غيقدر يدير لا سويت لا بلو لونغ. كاين اللي غيلقى في دقيقه، كاين اللي غيلقى 3، كاين اللي غيلقى 4، كاين اللي غيلقى 5. داكور. كل واحد فيكم غنعطيه اون مينوت دابا باش يحفظهم. لا بغا يحفظهم ما يمكنش يحفظهم. الوغ شكون اللي غيبدا؟ لا ليكزومبل ديال 22 لا ما عطيش 22 ما عطيش 22. دونك شكون اللي غيبدا؟
عرفتي إذا كان اللي يبدا الوغ أنا نعطيك أسيدي 38 لاكيرا فيها كلشي فيريفيت فيها من 00 ل 99 فين شي حاجه ناقصه فيها لقيتوها نتوما ياك يا ولدي هاي الوغ قال واحد شي حاجه زوينه ساهله باش كتبقى ملي كتكون جالس لا ميم شوز ملي كتكون كتكوتشي شي واحد كيقول هو خدام كتقول ليه ودير البون على اجون كتبان ساهله ولكن هو اللي داخل ما كتبانش ليه حيت لا كونسونطراسيون كيكونوا لي ديستراكسيون كيكونوا بزاف المسائل وسورتو هذيك الديستراكسيون انترن اللي كيجعلوا انه ما كيفكرش ديك الساعات بلا ميم مانيير بنفس الطريقه سي بور سا خاص ان اونترينمون يعني هذا ليكزارسيس هذا لو ميم ديرو كل نهار لا كونسونطراسيون ديالك اوتوماتيك وما كاينش غير هذا كاين بوكو ديكزارسيس غير ديال لا كونسونطراسيون الا مثلا واحد يخصص 5 دقائق ولكن طول لي جور تولي واحد لا ريغولاريتي 5 دقائق كل نهار لا كونسونطراسيون ديالك كتولي كتورك على البطون كتكونسونطرا داكور يلا انت خديجه واش غدير هاد المره تقول شنو ما شرحناش لك ورينا لو شيفر اللي غنبداو به من بعد ورينا الثاني الرابع عصبت يا شيخ غنسلكي الفيشي وقطري لي الدار يلا خديجه الوغ غنعطيوها لا خليك تمشي معاك غنعطيو خديجه الوغ 17 17 يلا فين 17 ها جوج يلا 3 دابا 3 4 5 6 باقي الوقت بس لا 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 شو اليوم 8 c'est excellent. هنا ça nous permet يعني إلا نخدموا ميرسي بوكو ميرسي زكريا ميرسي حمد إلا خدمنا بحال هكا ناخذوا مسائل بحال هكذا كي نو بيرميت أننا اون ساميليور غير أنا مع راسي ماشي بارابور ا كيلكان غير أنا مع راسي كنقول مثلا خديجة اليوم لقات 8 في دقيقة حتى هي غتاخذ لا ميم فيش مثلا وتقول كيفاش نوصل ل 10 في دقيقة توجور كيفاش نوصل ل 20 لأن كاين 60 سكوند كوميم دقيقة إلا وصلت واحد النيفو دو كاباسيتي دو كونسونطراسيون تقدر تولي كدوز تقول لك طق حيت اون ديفلوب سكون ابل لا فيزيون بيريفيريك حيت عندنا لا فيزيون اللي هي ديال اللي كتشوف بحال هكا مي انت اللي كتشوف هنا راه كتشوف دوطخ شوز وفي الجودو سي امبورطون لا فيزيون بيريفيريك والبوزيسيونمون في ليسباس حيت عندك التاتامي عندك ما خصكش تخرج عندك بزاف ديال المسائل وعندك لا تاكتيك ديالك تقدر تبدل على حساب البوزيسيونمون ديالك الا كنتي اون بور دو تاتامي ماشي بحال كنتي الوسط داكور دونك ديفلوبي هاد لا فيزيون بيريفيريك علاش ايفيكتيفمون النصيحه سي دو سو ميتر اون فاس احسن حيت بحال هكذا ما كتشوفش فيزيون اكزاكتومون لو شون ولا لونغ كيكون محدود بزاف
سي عماد محب، انت مؤطر ديال الدورات التكوينيه اللي تتنظم مع عصبه الوسط ديال الجيدو. حنا وصلنا الان للدوره الثالثه ياك، تكلمنا على الدوره ديال اليوم، كيفاش الاجواء فيكاش مرات فيها؟ اذا حنا النهار الاول ملي درنا المقدمه ديال هاد لي 3 موديول درنا على التيم ديال صناعه البطل، ومشينا يعني ماشي لجميع النقاط، مشينا للنقاط اللي كنبانوا لنا حنا فيها نقص ومهمه في نفس الوقت مهمه وفيها واحد النقص. بدينا بالتنظيم ديال لا سيزون سبورتيف ديال السنه ديال الرياضيه، ثم دزنا الموديل الثاني اللي كان على التغذيه الرياضيه، ثم اليوم ختمنا بالكوتشينغ مونطال ولا التحضير الذهني اللي هو بالغ الاهميه وسالينا به. الحمد لله راه شفتوا التجاوب مع الحضور كيبين هادشي الاهميه، لان كل شيء كيهضر على المونطال، ولكن ما عمرنا تطرقنا ليه يعني كموضوع غادي ندخلوا يعني في الجزئيات ديالو ونفهموا شنو كاين وراء هذه الكلمات ديال هذا الموضوع ديال التحضير الذهني. وكذا هو كان هو الهدف من هذه الحصه ديال الان وصلتوا للدوره الثالثه. مدى استيعاب هذا اللي يجيدوك هذه الدروس اللي حنا كنشوفوا بان يعني كاين واحد التجاوب كان ايجابي بزاف يعني مع الحضور، جودوكا يعني كممارسين وكمؤطرين. كان عندنا دي كوتش يعني احسن لي كوتش اللي معنا في العصبه حتى au نيفو ديال الوطني. كنشوفوا بان يعني كاينين مستويات مختلفه. كاين الممارسين اللي هو يحتاج داك الشيء في اليوميا، وكاين المؤطرين اللي هما يحتاجوا داك الشيء يكون هو نظري باش يعرف كيفاش يوصلوا للناس اللي هو كيأطرهم. اذا اليوم حاولنا نرضيو يعني هاد الطرفين هاد، سواء درنا خصصنا واحد جزء كبير الدور ديال المؤطر ولا المدرب في الكوتشينغ مونطال، لانه كل شيء كينطلق منه هو، ومن بعد طرقنا للجانب ديال الممارس في الكوتشينغ مونطالي، وهو خص الجهود كتتضافر ما بين هاد الجوج هادو، وهاد الجوج هادو كيتحطوا في واحد المنظومه كبيره اللي هي ديال الجامعه واللي هي ديال الوزاره اللي كيدخل فيها مسائل كبيره، منهم كيفاش نديروا يعني نعطيو لي موان يعني الوسائل علميه ديال الوقت ديال ماشي غير ماديه، يعني حتى مثلا لو فات اننا ننظموا هذه الدوره التكوينيه يعني هي في حد ذاتها واحد الالتفاته اللي هي ايجابيه، اننا واعيين بالاهميه ديال هذه المواضيع، ولكن ماشي غير واعيين وصافي نخليو حنا هاد الممارسين يدبروا راسهم بوحدهم يمشيو يقلبوا على داك الشيء، وما نخليوش المدربين حتى هما لان داك الشيء كيتجدد كيتغير، كاين وسائل جديده، كاين معلومات، وثم غير كوننا اننا كنجمعوا في قاعه واحده ونهضروا على هذه المواضيع كتجعل ان هذا الحوار اللي كيكون تبادل ديال التجارب اللي كيجعل اننا كنستافدوا. انا شخصيا كنستافد من الاراء، من التعاليق ديال الناس اللي سبقونا بالتجربه وسبقونا في هذه الرياضه وفي هذا الميدان هذا. هذه الدورات التكوينيه هي دورات نظريه، فاش تجي لها التطبيق ديال هذا؟ هي ملي جينا نشوفوا يعني اي موضوع ملي كنطرقوا ليه كنحاولوا نمزجوا ما بين الجوج، يعني كتكون النظريه هي الاولى. علاش؟ لان الا ما فهمتيش هذاك الاساس النظري اللي مبني عليه هذاك الكونسيبت يعني هذاك الموضوع، واخا تجي تطبقوا ما غاتعرفش تطبقوا، لانك انت واخذو غير يعني واخذ غير جزء منه. دونك كنرجعوا للمبادئ العلميه والدراسات اللي داروا يعني باش كنعطيو واحد القيمه واحد الوزن نظري للحاجه، ثم كنهضروا على الحقيقه لا غياليتي ديال هذاك البطل ولا ديال المدرب، باش كنربطوا ما بين النظري والتطبيقي. ثم كيبقى الجزء اللي هو اهم، هو كيفاش هاد المدربين هاد الابطال اللي حضروا معنا كيفاش ياخذوا داك الشيء، وهنا كتولي المسؤوليه ديالهم هما والمسؤوليه ديال المؤطرين والمدربين، باش هادشي اللي شفنا اليوم كيفاش غادي يتحول لواحد الممارسه في لي دوجو
الممارسه في الهضره يعني لي ديسكور لي ميساج الرسائل اللي كيتعطاو للابطال ديالنا تولي هذه ممارسه اللي غادي تكون تولي في الوجود ماشي غير في باوربوينت. هذا هو الهدف يعني. سلامات، نشكرك على شكرا لكم.